السلام عليكم. اليوم الفيديو عن Adopt Me. طبعا ضايل دقيقة واحدة ويبدأ التحديث. حماس، بس ضايل دقيقة و30 ثانية. أنا طبعا جمعت 5800 عشان أشتري البيضات. يلا حماس. طبعا الأجانب كلياتهم هون واقفين قاعدين يستنوا التحديث. هيهم كلياتهم الأجانب قاعدين بيحكوا oh my God، ما بعرف ليش. حماس حماس. okay، أنا صار لي من امبارح قاعدة بجمع لحتى جمعت 5800، يعني تعبت كثير لحتى جمعت، بس المهم إنه هسه راح أشتري بيضات. أورجيكم كم جمعت. كم جبت 9 بيضات عشان يعني التحديث لما يروح يصير قديم البيضات يكون معي كثير. okay ضايل شوي، 50 ثانية. okay حماس. okay خلينا نستنى الوقت. 3 2 1، هسه حيطلعونا. okay صار، ادخلوا بسرعة. okay ما طلعوني من ال game. okay حماس. okay راح اشتري كل فلوسي بيضات. okay على البيض، يلا وين وين؟ علق. okay علق. لا لا لا، في كثير ناس. كثير. اوه شوف شكل البيضة. okay هي اول وحدة، هي ثاني وحدة، هي ثالث وحدة، هي رابع وحدة، هي خامس وحدة، ستة، لا 7. خلص. okay شريت بس 7 بيضات. كثير شكلها حلو، شوف شكلها الله. okay كذا دقيقة اورجيكم، بس بدي ابعد عن الناس. okay اجاني trade بس مش فاضية. okay حماس، راح افتح البيضة الأولى. okay يا اخي. okay لا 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 تعلقيش. okay وينها؟ okay هيها. شوف ما احلاه. اصبر اجرب امشي. شوف لما امشي كيف تدور. يلا امشي معي. ايش معنى البيضة هاي؟ okay شوف شوفوا، زي العصفور cute. دقيقة اجرب. المشكلة لسه شريت 7 بيضات. okay منيح. okay طلبت. okay اتوقع حتفتح، حتفتح ولا لا؟ okay حتفتح. يا رب يطلع شي حلو، يا رب يطلع شي حلو، يا رب يطلع شي حلو. okay بسم الله، بديش اشوف، ما بدي. okay فتحت فتحت فتحت. اوه ايش هاي؟ دقيقة تعالي. what هاي؟ okay حلو شكلها غريب ما بقى. okay خلينا ناخذ الفلوس. okay بدي اشوف. كثير مو قوية. okay عادي. okay خليني اشوف هسه تريدات على البيضة، لانه الناس هسه مجانين، هسه كل الناس بدها ايش؟ البيضة، فانا حستغل هذا الاشي واروح اسوي تريدات. okay ماشي. مع طبعا اخوي جاب حط البيضة، في بنت اعطته golden unicorn، انا لا طلع شو تعطيني، مش عارفة اقبل كثير حلو. okay حقبل حقبل، اكيد حقبل لانه هذا النمر كثير نفسي فيه. okay وهذا كمان حيوان تبع. okay حقبل حقبل. الناس ايش مالهم قاعدين بيعطوا اشياء نادرة، اكيد حقبل. يلا اقبلي، يلا ما ترفضوا في نص وجهي. okay قبلت. okay خليني اسوي تريدات على البيضة الثانية. okay الناس مجانين قاعدين بعطوا اي شيء عندهم golden unicorn مرة واحدة، ليش انا لا؟ okay في بدي ادخل server اغنياء، يمكن يعطوني اشياء ترك، مش لهي الدرجة بس انه يعني بشوف. okay راح ادخل server اغنياء. okay انا دخلت server ثاني، بعرفش اذا اغنياء ولا لا، بس المهم اني طلعت من هذاك ال server لانه بحسه ما فيه كثير ناس. المهم okay من هون. okay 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 هسه راح اكمل تريدات على البيضة لانه الناس هسه مجانين، لانه اخوي قاعد بربح اشياء وانا ما ربحت اشي. okay okay هون لا شو نفس ال server ولا ايش؟ المهم يا اخي احد يعطيني، اعطوني شي زي الناس، حرام عليكم. لو حد اعطاني هذا السكوتر بس. اوه هذا المحل. okay اسمها ما okay خلينا نشوف هاي. البيضة وين؟ عندي. okay نرفض بالله عليكي. okay اسم البنت ما ملك. okay خلينا ندور على ملك. هاي لا ملك، ملك وين ملك؟ هذا ملك. okay حدور على اسم بنت اسمها ملك عشان تكون صاحبة المحل واسوي لها trade. انتي okay مو صاحبة المحل، هيها. okay حسوي لها trade. راح ادور server اغنياء لانه ال server ما فيه ناس. حرجع اطلع وادخل server ثاني. okay في واحد عنده unicorn. شوف الصورة، اتوقع مو هذولاك ال legendary اللي كانوا حاطينه. يلا okay راح احمل البيضة وينها؟ okay يا رب يعطوني، يا رب يعطوني اشي زي الناس. okay في بنت عملت لي اعطتني هاي السيارة، وهاي السيارة كثير حلمي فيها، بس راح اسوي حالي انه مو عدل عشان تزيد لي، لانه كثير حلمي فيها هاي السيارة، ما بعرف من وين تيجي بس راح اجرب. okay راح اقبل. لانه اصلا البيضة كثير مطولة، يعني بقدر اشتريها بعدين. okay حماس. okay okay okay، يا رب تقبل. yay جبتها. okay راح اسوي كمان trade. okay هو اكيد ما حتقبل، بس يعني نجرب وش فيها. اجرب اعطيها كمان البيضة هاي اللي عندي. okay هاي ما بعرف ايش بتسوي. add ايش bro. okay اقبلي. okay مش عارف هل هتقبل. طب ايش؟ انا مش عارف هذا هاي ايش. طب انا هاي ايش؟ انا حقبل لانه بحسها نادرة، ما بعرف ليش. okay حقبل، ما حخسر اشي. ضايل بس ثلاث بيضات. فراش لا. حلو حلو. طيب انا بدي اشياء زي اشياء نادرة. okay منيح ال trade، حقبل كمان. رح اقبل كل التريدات لانه اصلا كلياتهم بقدر اجيب البيضة بعدين. okay خليها تزيد. أوه لا okay شالتها، كان نفسي فيها. نجرب احكي لها انه عادي تزيد. Can you add ايش بدي تزيد؟ car. okay بدي تجيب سيارة. okay اي سيارة، اي سيارة حقبل، اي سيارة، باي سيارة حقبل، بس ما تشيلي. okay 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 انا خايف، يا رب تقبل يا رب تقبل. okay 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 يا رب تقبل، please please اقبلي اقبلي. okay okay يا رب تقبل يا رب تقبل. حماس حماس please. yes جبتها. يا انا بحس انها نادرة ما بعرف ليش، بس انه okay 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 حجربها حجربها. كثير شكلها حلو. okay راح اسوي كمان تريدات. شوفوا هاي كمان كثير حلو. الناس ايش مال الناس قاعدة تعطيني كل شيء عندها. راح اعمل كمان تريدات يلا. okay خلينا نشوف ايش الناس تعطيني. okay ضفدع حلو، بس انا عندي ضفدع بركب وطير ما بدي. okay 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 هاي يمكن يمكن اقبل، هاي يمكن، بس لو ما بعرف. okay حقبل، او لو تزيد car. بحب السيارات المشكلة. Can you add car؟ okay انا بحب السيارات، بدي سيارة ان شاء الله تزيد سيارة وبقبل، بس تزيد سيارة منيحة يعني مش. okay انا بدي صاحبة المحل بس مش لاقي. okay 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 حقبل، اكيد حقبل. okay اقبل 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 please. okay ان شاء الله تقبل لانه okay منيح هذا وهذا مناح مناح. okay حقبل يلا بعدين. okay رح احكي لها okay ان شاء الله تقبل please اقبل. المشكلة ما بعرف هاي السيارة من وين تيجي، بس شكلها كثير حلو انا عجبتني. okay منيح راح يصير عندي سيارتين. يلا حماس. انا ما صورت ال trade بعدين. okay هسه راح اسوي كمان trade، ضايلي بس بيضة واحدة. يلا اقبلي. okay yes جبتها. okay بدلت البيضة. شوفوا بايش بدلت، دقيقة اورجيكم. شوفوا بدلت بيضة، البيضة الأخيرة اللي عندي، بس شريت كمان واحدة هسه. بجمل بركب، الولد أعطاني جمل بركب. ايش ما بعرف ليش أعطاني، بس الناس مجانين. okay راح ارجع راح احط البيضة اللي شريتها هسه. شريت كمان بيضة، دقيقة احطها. لا مو هاي. okay يعني الولد ما بعرف ليش رجعه، قصدي يعني اعطاني اشي بركب مقابله. okay حشوف كمان تريدات، راح ادور. بدلت البيضة الأخيرة عندي، شوفوا بإيش بدلت. أنا كنت بدي أبدلها بنحلة، طلعوا بركب أحمر، ما بعرف إيش أعطاني، بس أورجيكم شكله كثير حلو. trade بدأناه هو بهذا ال trade، هاي بدلته بهذول، يعني بدلت هذول يعني كثير هاي ما بعرف بحسها نادرة بس عادي يعني إيش فرقت. okay هاي كثير عجبتني ال trade. وهون الجمل بركب، وهون هذا الإشي بركب، يعني ربحت كثير أشياء. بس المهم إنه شوفوا شكله، أوله مز مز دقيقة، اوه كثير حلو. الله طبعا كيف لما يركض بطلع اشي من وراه. المهم انه كثير كثير حلو. المشكلة الناس يعني ما بعرف ليش اعطاني حمار ولا حمار. المهم انه اعطاني اشي بركب. المهم هيك نكون خلصنا الفيديو، يلا bye.